السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكل سنة وانتم طيبين. تعالوا مع بعض نعمل الصينية القمر دي كده لعيد الأضحى. كل سنة وانتم طيبين، هتعجبكم قوي قوي. هنسوي الفراخ مع الرز بطريقة تحفة وبتتبيلة حلوة قوي قوي. تعالوا بقى نشوفوا كده، نصلوا على النبي وتعالوا ندخل على الفيديو ونشوف عملنا ايه. معايا كده نص كيلو من البصل الأحمر وحبيتين من الطماطم وقرن شطة، قطعتهم بالشكل ده كده. قطعت البصلة كده حلقات تكون رفيعة، مهمة قوي. وقطعت الطماطم زي السلطة كده، وقطعت جزء من قرن الشطة لاني لقيتها حراقة نار، فعلشان الاولاد تعرف تاكل منها. انت بقى لو عايزة تحطي شطة حراقة كتري، إيه شطة باردة كتري برضو، بس انا ما كانش عندي شطة باردة فاكتفيت بدي للطعم بس. تعالوا بقى نشوف التوابل بتاعتنا. نص معلقة من الفلفل الاسود، ونص معلقة من السبع بهارات، معلقة كبيرة اللي هي بتاعة الطعام دي، ومعلقة كبيرة من دبس الرمان، وعليهم معلقة كبيرة من الملح. وهنقلب بقى الكلام ده كده كله مع بعض، مش هنحط اي بهارات تانية. جربوا الطريقة دي كده بالبهارات البسيطة دي، بتديكوا طعم تحفة اجمل مليون مرة من الفراخ اللي بنجيبها جاهزة. خلاص بقى قلبتهم مع بعض كده زي ما شفتوا، البصل والطماطم والشطة قلبتهم مع البهارات بتاعتنا. جايبه بقى اوراق غسلتها حلو قوي قوي وصفيتها، اوراق فراخ المتاح عندك اشتغلي بيه. وهنبدأ نحشي الوراك كده تحت الجلد بالبصل والخلطة اللي احنا عملناها دي كده. عايزه اقول لكم طعمها بيكون تحفه، ويفضل ان انت تسيبيها ساعتين كده تشرب من التتبيله معاكي. جبت الصينيه بتاعتي، هنسوي الفراخ فوق الرز. حطيت عليها كده نص معلقه من السبع بهارات ونص معلقه من الكاري، وحطيت قرفه، حطيت ليمون، حطيت شويه من الزعفران، وحطيت ورق غار، وحطيت كام فص كده من الحبهان. والتوابل اللي مش موجودة عندك تقدري تستغني عنها عادي خالص، بس المهم اساسي فيها الكاري. تمام كده، وحطيت الملح وقلبتها. ده رز مصري، ده الرز المصري بتاعنا العادي خالص. هجيب بقى الشوايه دي كده علشان نسوي الفراخ بتاعتنا على الرز كده. هتنزل بقى البهاريز اللي في الفراخ دي، هتدي رز طعمه حلو قوي قوي. تقدري تسوي الفراخ على ما هي كده بتتبيلتها ديت كده في الفرن، تشويها عادي. وتسوي الرز برضو بنفس التتبيلة لوحده في حاجة تانية، مش لازم الاتنين فوق بعض كده. وحطيت هنا كده كام قطعة من السمنة، شوية يعني من السمنة كده فوقيها علشان الرز ما ضفناش عليه اي دهون. هنقفل عليها حلو قوي كده، وهندخلها الفرن بتاعنا على درجة حرارة 200 على تاني رف عندك في البوتاجاز. وهنسيبها لمدة ساعة الا 10 دقايق كده، هي متغطية اخر 10 دقايق. بشيل الغطا من عليها علشان الفراخ بتاعتي تاخد لون كده وتتحمر معايا. خلاص بقى طلعتها كده. عايزه اقول لكم شويه الرز دول تحفه، طعمهم حلو قوي قوي، هتعجبكم قوي قوي قوي. يعني جربيهم بالتتبيله ديت وبالطريقه دي، لا طعمهم مختلف قوي وحلوين قوي. وكمان نازل عليهم كده البهاريز بقى اللي بتبقى في الفراخ وطعمها والتتبيله، التتبيلتين مع بعض عاملين ميكس جامد يعني. هقدمها بالشكل ده كده زي ما انتم شايفين. جربوها تعجبكم قوي وهتشرفكم على سفرتكم. وكل سنه وانتم طيبين، مع السلامه.